لما أي حد بيسمع كلمة مصر أول حاجة بتيجي في دماغه الأهرامات. عجيبة من عجائب الدنيا السبع، ولكن في الحقيقة لو لفيت مصر صح هتعرف إن الأهرامات جزء من ثروة مصر، وإن في أماكن في مصر مبهرة لازم تاخد حقها أكتر وتتشاف. مصر دولة الحضارات القديمة، وفيها القاهرة أكبر مدينة عربية في عدد السكان والمساحة. خليني أوريكم أجمل مدن في مصر، وهنبدأ بسيوة. موجودة على الحدود ما بين ليبيا ومصر. سيوة مليانة بحيرات ملحية وآبار جوفية وواحات طبيعية وحضارة أمازيغية وفرعونية، مكان مش ناس كتير تعرفه برا مصر. في سيوة بحيرات ملح من شدة الملوحة بتطفو فوق المية وبتستخدم كسياحة علاجية للأمراض الجلدية، ده غير الآبار الطبيعية السخنة لدرجة إن في آبار بتغلي. وصلنا لبير واحد هو عبارة عن مية سخنة وسط الصحراء. في بير بيغلي، يعني في واحة تبع لسيوة اسمها واحة الجارة أو أم الصغير. فيها بير بيغلي بجد والله. المكان بقاله ملايين السنين. المنطقة على طول هنا متغطية بحاجة اسمها ترشيف، المادة اللي انتوا شايفينها في الأرض دي. بصوا عمق الحفرة دي عامل قد ايه، مش باين آخرها أصلا. نسبة الملوحة في المية هنا عالية جدا، ده السبب اللي بيخليك تطفو فوق المية، فمش محتاج تبذل أي مجهود عضلي عشان تعوم، حتى لو ما بتعرفش تعوم ممكن تيجي. مش بس كده، سيوة فيها بحر الرمال الأعظم. السفاري فيها بتكون خيالية، وأجمل حاجة ممكن تعملها هناك إنك تستمتع بالغروب في الصحراء. دلوقتي في بحر الرمال العظيم في واحد سيوة، بنحضر الغروب في واحد الغروب. الأرض في سيوة جواها حياة، وناسها عايشين على خيرها. لو زرتها في موسم الحصاد هتتفرج على أجمل لقطات لعائلات بتحصد البلح والزيتون من على الشجر اللي سيوة مشهورة بيهم جدا. ناس طيبين عايشين عيشة بسيطة وسعيدة. في سيوة مدينة شالي بناها الأمازيغ لما جم سيوة عشان تحويهم من إغارات البدو لسرقة المحاصيل، وكانوا بيستخدموا مادة اسمها كرشيف في بناء القلعة. وما زالوا الأمازيغ هناك عايشين وبيتكلموا أمازيغي. أمازيغي؟ أمازيغي؟ ايوه. مش هفهم حاجة. انت مصري ولا يعني ايه؟ يا عم. يعني ايه؟ هنحنك. هنتحنك يعني انت الحالنك. هنرقص يعني؟ لا. انت كويس؟ هنتحنك. في سيوة جبل شالي بتشوف من فوق واحد النخيل والمزارع والبحيرات، مكان جميل. جبل شالي، شايفين سيوة كلها من هنا. بصوا تحت المدينة اهي، مدينة شالي، في البحيرات وفي حد. أكتر أكلة مشهورة في سيوة هي مردم، ودي عبارة عن فراخ بتتسوى تحت الأرض، طعمها مميز ومختلف. تاني مكان هو مرسى علم، مكان مش واخد حقه خالص. مرسى علم فيها شاطئ من أحسن 7 شواطئ في العالم للغطس، شاطئ أبو دباب اللي هو محمية طبيعية لعجل البحر والسلاحف، وشاطئ راس حنكراب اللي بيطلقوا عليه مالديف مصر. وهناك لأول مرة اتعلمت الغطس وشفت عالم وحياة تحت المية خلتني منبهر وسعيد إني عايش على الأرض. تخيل لما تنزل تحت المية وتعوم مع الدلافين بالشكل ده. في مرسى علم مكان اسمه قلعان، في شجرة المنجروف. الشجرة دي بتحلي مية البحر وبتديك مية عذبة. الشجرة بتاخد الملح وتديك مكانها مية عذبة رهيبة. شايفين الجذور طالعة بره ازاي؟ في مرسى علم مكان اسمه النيزك، وقصته ان نزل من آلاف السنين شهب وعملت حفرة 15 متر في البحر، فالناس بتزوره وتنزل في مكانه. تالت مكان هو الأقصر، أكبر متحف مفتوح في العالم. الفراعنة سابوا فيها أقوى أعمالهم، وما زال فيها معابد محافظة على ألوانها من آلاف السنين لحد دلوقتي، وفي كمية آثار مش طبيعية. لكن في الأقصر لازم تبدأ بالمنطاد، واحدة من أحلى التجارب اللي هتعملها في حياتك. قررت ابدا يوم كامل في الاقصر، واول حاجه هنبدا بيها لقيت بدون. منظر مصر من فوق وقت الشروق لا يقارن، وتنوع في طبيعة الأرض قوي، من نيل لخضرة لصحراء. احمد، وليد، مصطفى، محمود، محمد، احلى رجاله والله. الذئاب البشريه. الذئاب البشريه. انفع ايه يا عبدو؟
يا باشا كلنا كده صعيدي زي الفل. بص منظر حتوت عامل ازاي. يا ولد. كل الاثار الفرعونيه في هذا الجبل، حوالين هذا الجبل كل اثار الاقصر. روح على معبد حتشبسوت، أول فرعون مصري امرأة، مبنية بأسلوب مش موجود في أي حتة في العالم. هذا المعبد منحوت في الصخر، الديزاين بتاع المعبد لا يكرر في معابد الفراعنة، فهذا المعبد فريد من نوعه. في الأقصر معبد الكرنك، أكتر مكان بيزوروا الناس في مصر بعد أهرامات الجيزة. في مكان اسمه بهو الأساطين، انا جاي بقى مخصوص عشان المكان ده. 22 متر ارتفاع العواميد دي. في 134 عمود، كل واحد طوله 22 متر. في الأقصر واحد من أكتر المعابد المفضلة ليا، معبد هابو. انا اول مره اجي هنا بصراحه، تقريبا من احلى المعابد اللي دخلتها. كل الكلمات منقوشة داخل الحجر. داخل الحجر صح. المهندس المعماري اللي بنى المعبد بعد ما خلص بناء المعبد الملك أمر بقتله. ليه؟ عشان لا أحد يعمل كوبي للمعبد. ملك ثاني يجي بعده يعمل كوبي للمعبد. أشهر الملوك بالقوة. الملك كان مشهور بالحروب، فاز انتصارات كثيرة، وهناك بعض الرؤوس حنوريها لك، رؤوس الملوك اللي انتصر عليهم. كان كل دولة يروح ينتصر عليها يجيب راس الملك بتاع الدولة معاه. مش حد قدر يمحي الحروف بتاعت الملك، الهيستوري بتاع الملك. ده رهيب. انا اول مره اجي هنا فعلا منبهر والله. باشا تعالى كده بص حواليك سكرين شوت من معركة للملك اثناء الحرب. رمسيس؟ لايف فيديو يعني. الله يا احمد يا الله، شد حيلك يا الله. رابع مكان هو الأقرب إلى قلبي، أسوان في الجنوب. في الأول كنت متوقع إن أسوان هتكون صحراء وشوية معابد، ولكن فاجئتني جدا من جمال طبيعتها وأهلها وتنوع وضخامة أثرها. عشان تروح أسوان صح خد قطر النوم، عشان ده واحد من أمتع التجارب للسفر في مصر. ابتدي بإفطار على النيل واتفرج على جمال خلق الله. يا جماعه لحد دلوقتي الفيوز مش عاديه، منظر رهيب. ده غير المعابد اللي موجودة على الجزر، أشهرهم معبد فيلة اللي كان غرقان على جزيرة فيلة، فعشان ينقذوه قطعوا المعبد ل 4800 قطعة ونقلوه لمكانه الحالي على جزيرة أنجليكا. بوابة المعبد القديمة، معبد فيلة القديمة، لأن المعبد اتنقل من مكان هنا لهناك عشان بعد ما خزان أسوان اتبنى المايه ارتفعت. أنا معبد فيلة. إيش هذا المعبد يا أحمد؟ معبد ديني ب 20 جنيه. رحنا خدنا تاكسي نهري. قد إيه دخولية هون؟ ودفعنا كل واحد فينا 20 جنيه عشان تشوف الجمال ده. $1.50. خليهم يشوفوا السينماتكس. يلا شوف. الله ونعم الوكيل على اللي بيرمي زبالة في النيل. محدش يرمي زبالة في النيل. من أحلى التجارب اللي ممكن تعملوها نايل كروز في أسوان، كلها جزر. بص المايه لونها عامل ازاي. في أسوان جزيرة النباتات، وجزيرة بيسموها مافيا عشان اتصور عليها فيلم مافيا لأحمد السقا. داخلين على جزيرة مافيا اللي اسمها مافيا عشان الفيلم اتعمل فيها والسقا نط من حتة. أنا الست المستحيل. مين الست المستحية دي؟ تعال أوريها. لما بنلمسها بتقفل. ايه ده؟ فبتختش يعني على نفسها؟ مكسوفة. تتكسف. شجرة تانية برضو لنبات المستحية. يعني في أسوان مشروب زي القهوة معروفين بيه هناك اسمه جبنة. حبهان وسطيب، التحويجة بتاعت الجبن. احنا بنشرب ايه؟ جبنة. واحد جبنة رومي. وطبعا سوق أسوان الشهير غني عن التعريف، مكان مليان خزف وعطور وبخور وملابس وأعشاب، وأشهرهم الكركديه المشروب الشعبي بتاعهم. في أسوان أبو سمبل من أعظم المعابد في مصر، عمره 3200 سنة وبرضه أنقذوه من الغرق. معبد مبني لملك قوي رمسيس الثاني، والرسومات اللي جوه بتظهر رمسيس كإله. جوهرات الفرعون رمسيس الثاني ونرجسيته ظاهرة جدا في المعبد، لدرجة انه لما ادى نفرتاري معبد هدية عمل لنفسه 4 تماثيل في الواجهة. جنيه التذكره ودخلنا المعبد. قصه النقل المعبد اصلا وتفكيكه لوحدها مبهره جدا، متهيألي اكتر من المعبد نفسه. المعبد ابو سمبل ده اللي موجود على الجنيه المصري. المعبد على بحيره ناصر اللي هي اكبر بحيره صناعيه في العالم، ممنوع العوم فيها لان فيها تماسيح. مفيش حوادث ليه بقى؟ مفيش حد بيتسكن؟ حد بيتهور ويعمل كده. في تماسيح هنا مؤاخذه احجام 7 متر و8 متر، مش هزار. اسمه متعدد الالقاب، ملك مصر العليا مصر السفلى، ابن الاله رع، ابن الاله امون. هو نرجسي شويه؟ لا نرجسي حبتين. عايز يجيب هديه لمراته وما عمل لها معبد يعني، وحط نفسه اكتر منها اللي هو عمله لها. في 6 تماثيل، 4 منهم لرمسيس و2 بس النفر.
ده جامد قوي يا جدعان. الشمس لما بتنزل بتبقى على الثلاثه دول بس، عشان الرابع ده اله الظلام. شايفين الدقه المعماريه عامله ازاي؟ فعلا من اعظم المعابد اللي دخلتها في حياتي، ابهار. خامس مكان في مصر هي الواحات البحرية. بتشوف فيها الصحراء السوداء اللي واخدة اللقب ده بسبب رماد البراكين اللي اداها اللون الأسود. ومنطقة العقبة اللي كانت تحت المية من ملايين السنين، فيها جبال عالية جدا، فبتقدر منها تتخيل ضخامة المحيط كانت عاملة ازاي. وأخيرا الصحراء البيضاء، صخور من الجير اتكونت على ملايين السنين كانت تحت المحيط. مناظر خيالية. والشوي والأكل تحت السماء بالليل تجربة لا تقارن. سادس مكان هو الفيوم. أحلى حاجة في الفيوم هي مسافتها القريبة من القاهرة، 1.5 ساعة فقط من القاهرة، وبتفصل فيها عن العالم. فيها خضار وكثبان رملية وشلالات وهدوء مريح للأعصاب. تقدر هناك تستمتع بالغروب على البحيرة وتتواصل مع الطبيعة وتفصل عن حياة المدينة في يوم واحد. سابعا القاهرة. القاهرة مظلومة بسبب إنها العاصمة، وإن معظم الناس اللي عايشين فيها بيشتغلوا فمش بيدوها حقها وما بيبقاش عندهم وقت ينزلوا. لكن لو زرت المعز وقت الغروب هتبدأ تشوف جمال وألوان المدينة الحقيقية. كوبري قصر النيل ومنظر البرج والميادين والتماثيل وقت الغروب رهيب. ميدان التحرير وقصر البارون وجماله، حديقة الأزهر وقلعة صلاح الدين ومحمية وادي دجلة، كل دي أماكن في القاهرة تستحق الزيارة وإنك تديها حقها. مصر فعلا غنية، حافظوا على بلدكم واشوفكم في حلقة جديدة. سلام.